بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. تعالوا نسمرايز أو نريكاب اللي فات كده في 5 دقايق ونكمل حتة إضافية صغيرة المرة دي. إحنا اتكلمنا على إن قضية وجود الله هي قضية كان مفروغ منها زمان، وما ينفعش حد يقول ربنا مش موجود وإلا كانوا يعتبروه مجنون. وده ليه؟ لأن بما إن يوجد صناعة يبقى في صانع، فبما انه في خليقة يبقى في خالق وخلاص. لكن مع الانسان وتقدمه وتكبره وتكبره اصبح يقول لا، انا عرفت اعمل حاجات معقدة جدا، يبقى الكون ده اخر مش لازم يكون في حد عظيم عمل ولا حاجة، ممكن يكون قوانين الدنيا هي اللي عملته. وابتدى يشكك في وجود الله بادعاء العلم، فاتكلم على ان الكون والمادة ممكن يجوا لوحدهم، وعرفنا ان ده العلم ما بيقولش كده، العلم الكاذب هو ممكن يكون بيقول كده. وبعدين ادعى ان الخلية ممكن تكون اتكونت بالصدفة، وعرفنا ان ده مستحيل الحدوث. وان الحياة ممكن تتحضر في المعمل، وعرفنا ان ده يستحيل يحصل ومحدش عمله ولا هيعمله. وبعدين اتكلم العلم بعد كده او الالحاد بعد كده على ان الانسان مش اصله خلقة الله، لكن اصله كائنات اخرى اقل في التطور ثم تطورت لغايه ما بقت انسان. وعرفنا ان ده مجرد ما نواجهه بالكروموزومات والجين وعلم الدي ان ايه هيوقع الكلام ده من اساسه لراسه. طب احنا كده بننفي اللي بيقولوا الناس اللي بتفكر فكر الحادي او بتشكك في الايمان. لكن ايه اللي يؤكد وجود الله؟ هل في برهان او arguments لوجود الله؟ ده اللي هنتكلم فيه دلوقتي في عجالة. arguments of God existence. اول argument حابب حضراتكم تحفظوا المسميات لو تحبوا معايا. اول حاجة اسمها intelligent designer. لازم يكون هناك مصمم ذكي خلق الدنيا. ليه؟ لان الدنيا مش مخلوقة بشكل عشوائي، الدنيا فيها قوانين بتحكمها في غاية الدقة، يسموها fine tuning، اللي لو اختل القوانين دي بنسبة 1/1,000,000 من المليون من المليون من المليون من المليون من المليون، أنا قصد أقولها 6 مرات لأن دي رقم حقيقي، لو اختلت بالنسبة العجيبة اللي أنا قلتها دي ما كانش يبقى فيه إنسان على الأرض. ستيفن هوكينج العالم المشهور لما كان بيتكلم على البيج بانج يقول الكون اللي ابتدى بالانفجار العظيم ده، الانفجار العظيم ده لو اختلت المقادير بتاعته 1/1,000,000,000 من المليار من المليار، كان زمان بدل الكون ده ما يتكون، كان زمان اتكونت لنا حاجة في حجم كرة القدم. ايه الدقة دي؟ دي محتاجة intelligent مش ديزاينر. الله شخص حقيقي. كمان الانتليجنت ديزاينر غير انه اتقن كل حاجه بفاين تيونينج، خلق الكون بشيء نسميه irreducible complexity. انا حابب نحفظ المصطلحات دي. intelligent designer, fine tuning, irreducible complexity. يعني ايه؟ يعني ما ينفعش الامور المعقده اللي في جسم الانسان دي تكون اتكونت واحده ورا التانيه، هي لازم تكون اتكونت مع بعض. يعني ايه؟ يعني القلب فلنفرض انه جه نتيجة تطور، طب هو تطور الاول ولا الدم اللي هو بيضخه؟ ما ينفعش يكون القلب قعد يتطور بعد كده جاله الدم، هو لازم يكونوا جم مع بعض. اصل هو هيتطور انه يضخ ايه؟ يعني هيتطور في اتجاه الضخ لايه؟ لازم يكون جواه دم. والدم هيتطور ازاي وهو ماشي في الجسم من غير ما يبقى فيه مضخة بتضخه وتعدي على الجسم، فيبقى عايز يبقى جواه هيموجلوبين وكرات دم بيضة وصفائح للنزيف والحاجات دي. الحاجات دي هتتطور ازاي؟ لازم كلها تكون حصلت مرة واحدة ومبنية على بعض. اشهر مثل لكده مثل العين. العين بتاعتنا الجفن ليه ضرورة، والرموش والقرنية وبعدين القزحية وبعدين الشبكية والعصب البصري وتحليل الرؤية من المخ.
كل ده ما ينفعش يجي واحده ثم التانيه. ما ينفعش الانسان كان في الاول عباره عن جفن بس، بعد كده ابتدى يتكون شويه حاجات شبه العين كده، تطورت على اساس ان يحصل ايه. ولما تطورت هي بعد كده ابتدى يتطور العصب. طب والعصب تطور على اساس ايه طالما ما كانش فيه عين؟ والعين هتتطور على اساس ايه طالما مش هتوصل للمخ؟ امال هي بتتطور على اساس ناويه تعمل ايه؟ لازم يكون في حد بيوجه. يبقى في intelligent designer fine tuning irreducible complexity، تعقيد غير قابل للاختزال. يعني الموضوع فاين قوي ومعقد جدا فيحتاج intelligent designer. حضراتكم مستوعبين اللي انا بقول المفردات دي تبقى مهمه قوي. بعد كده الارجمنت رقم 2 غير الانتليجنت ديزاينر، ده رقم 1. رقم 2 نسميه ontological argument. يعني ايه ontological argument؟ يسموه البرهان الوجودي. يقول الانسان طالما بالفطره بيميل لله يبقى الله موجود. يعني بيثبتها بالعكس من ناحيه الانسان. يعني ايه؟ لو جبت طفل من غير ما تفهمه حاجه هو بيميل بالفطره للبن. لو انسان عايش في اتولد واترمى في جزيره هيميل بالفطره للميه وللاكل. بالفطره هو عنده ريسبتورز كده فبيميل لها، رايح عشان يشبع الريسبتورز اللي في لسانه دي. عنده غريزه بتمليه، عنده اجزاء في جسمه عايزه تهضم فبتقول له روح كل. هي بالفطره بتزقه، وجوده بيزقه. يسموه الانتولوجيكال ارجمنت او البرهان الوجودي. فالإنسان بالفطرة ميال لربنا. يقول لك بدليل إن الحضارات بتاعت العالم كلها يستحيل تلاقي حضارة من غير معبد. ليه؟ لأن الإنسان بطبيعته بيميل لعبادة الله. ممكن تلاقي حضارات ما فيهاش زراعة، ما فيهاش صناعة، ما فيهاش حروب، ما فيهاش جيش، لكن مش ممكن تلاقي ملهاش معبد. في واحد مشهور اسمه دان هامر، تقروا عنه، كاتب مقالة حلوة كتبت قبل كده في جريدة التايم أظن بتاريخ أكتوبر 2004 على ما أذكر. كتب مقالة بعنوان The God Gene. قال إن جوه الإنسان في جينات بتخليه يميل إنه يشرب، إنه ياكل، إنه يتزوج، إنه مش عايز يموت. الغرايز دي عبارة عن جينات. الراجل قعد يبحث لقى في جين هو اندر انفستيجيشنز بس ابتدى يعمل عنه الكلام، والكلام كتر جدا وهو كتبه في مقالة رائعة. سماه جين جاد جين VMAT2. اداله الكود ده يعني VMAT2. هذا الجين موجود في البشر كلهم، بيزقهم ناحية الميل الروحي، ناحية انه عايز يكلم الله. لدرجة ان في علماء كتير مثلا زي واتسون، وانتوا عارفين واتسون وكريج اللي هم اكتشفوا بنية الدي ان ايه وخدوا نوبل على اكتشافهم للدي ان ايه، اول 2 خالص. فواتسون يقول اكتشفت ان الميل الروحي للانسان دي حاجة جينية. ده واتسون نفسه بقى. دين هامر زي ما بقول لكم ده كان رئيس اظن في امريكا، هو رئيس المعهد القومي للبحوث السرطانية في أمريكا، وعمل الأبحاث بتاعته على الجينات وكتب المقالة دي The God Gene. الإنسان ميال لكده. ديكارت نفسه الفيلسوف المشهور اللي يمكن يسموه أبو الشك، يعني هو بداية وجع القلب اللي احنا فيه كله، اللي هو قال لك أنا أشك إذن أنا موجود، وشك في ربنا. لكن قال كده، قال أنا لا أستطيع أن أنكر أن الإنسان المتدين أكثر سعادة. ما قدرش ينكرها لأنه بيتوافق مع طبيعته. لدرجة أن بعض العلماء يقول لك الإلحاد هو نوع من الانتحار العقلي. يعني واحد بيقاوم دماغه بتميل بيه إن هو يصدق، هو مصمم يقول لأ، مصمم. زي واحد مصمم ما ياكلش بينتحر، هو جسمه عايز ياكل. فواحد مصمم ما يؤمنش بينتحر برضه، لان جسمه لوحده بيقول له كده، وجوده بيقول له كده. يبقى تاني ارجمنت بنسميه الانتولوجيكال ارجمنت. تالت ارجمنت بنسميه ارجمنت اوف موراليتي، البرهان الاخلاقي.
وانا جايب لحضراتكم الصورة دي، ده ريتشارد دوكنز اللي جبت سيرته كتير، اللي هو يعني بيتكلم على الإلحاد كتير في الدنيا كلها ومليان على اليوتيوب، لكن اعترف مؤخرا وقال الكلام ده يمكن 2019. بصوا يقول atheist ريتشارد دوكنز بيقول getting rid of God would make world less moral. التخلص من الله يجعل الناس ملهمش ضابط، فالعالم يبقى أقل أخلاقي، ما يبقاش أخلاقي. الكتاب اللي قدام حضراتكم ده كتاب رائع اسمه How God Changes Your Brain. ده راجل نيورو ساينتست كتبه، وقال فيه كلام علمي تمام. بيقول هل الناس اللي بتؤمن بوجود الله وتتفاعل مع الله عقلها مختلف عن الإنسان الملحد؟ قعد يعمل بقى أبحاث، يقيس نسبة الدوبامين والكيميكالز اللي في الدماغ، ويقيس الكهرباء اللي في الدماغ هنا، ويعمل أبحاث على أشخاص كتير قوي. طلع بالكونكلوجن ده إن الإنسان اللي عقله ميال لوجود الله وبيعترف بوجود الله وبيتفاعل مع الله، عقله الكيميكالز بتاعته متستفة ومترتبة ومرتاحة، هو متوافق مع دماغه. فكتب الكتاب ده How God Changes Your Brain، يعني عايز يقول للناس انتوا من مصلحة دماغكم ان انتوا تصدقوا بوجود ربنا. بيزود الدوبامين اللي انتوا بتدوروا عليه في المخدرات. الإيمان بوجود الله يريح. الإيمان بوجود الله يجعل الإنسان أكثر إنتاجا وثمارا، ينتج أحسن. عمل شابتر في الآخر في الكتاب ده وقال الناس اللي بتؤمن بمسامحة الأعداء، بالغفران بلا قيود، بالخدمة والبذل المجاني، اللي بيؤمنوا بالكلام دي إنسان عايشة دماغها مرتاحة أكتر، الكهرباء مستقيمة أكتر، نسبة الخلل بالأمراض النفسية أقل. كنت بقرأ قريب مقالة عن الأطفال اللي بيتربوا في بيئة دينية دماغهم بتطلع إزاي، والأطفال اللي بيتربوا في بيئة فيها نوع من الإباحية أو فيها نوع على الأقل من إنكار وجود الله، ولكن الاكتفاء بالقوانين. حتى الإنسان اللي متربي في البيئة الخصبة اللي فيها نوع من تدين السوي يطلع إنسان سوي. الإنسان اللي بيتربى في بيئة إلحادية يطلع إنسان على الأقل ميال لعدم وجود الضوابط، وبالتالي هيورط نفسه بنفسه في مشاكل هو مش قدها. ومن هنا أدخل لكم على الكتاب اللي قدام حضراتكم التاني ده، كتاب اسمه Suicide of a Free Nation. الكتاب ده كتبه واحد من اللي بيكتبوا دساتير العالم في الأمم المتحدة، وكتب فيها قال البلاد بعض البلاد الغربية أو اللي بتدعي الفريدم بزيادة هتورط نفسها وهي كده بتنتحر. Suicide of a Free Nation، يقصد البلاد اللي في منها بلاد غربية كتير. ليه بيكتب الكتاب ده؟ بيقول بمنتهى الصراحة، مع انه مش بيتكلم مسيحيا يعني، بس بيتكلم ماتيرياليستيك يعني ماديا، ويقول موافقتنا على الابورشن، العلاقات خارج نطاق الزواج، العلاقات المثلية، الامور اللي هي اخلاقيا مسيحيا مرفوضة وعلى اساسها كان مكتوب دساتير بلادنا زمان، يقصد البلاد الغربية، ودلوقتي جايين ننفيها. ان احنا بقينا بنصدق الحاجات دي وبقينا بنميل للفكر الالحادي اللي بينادي بيها، احنا بننتحر واحنا مش واخدين بالنا. بيقولوا له ليه؟ كتب في الكتاب ده قال لان على الاقل اللي انتوا بتؤمنوا بيه ده هيخلي نسبة المواليد، بيتكلم فيري ماتيرياليستيك، نسبة المواليد عندكم هتبقى اقل من نسبة الوفيات، لان الناس علاقات خارج نطاق الزواج، ولو جه منها عيال بيبقوا ابورتد، ولو مش عايزين ولا كده ولا كده علاقات مثلية وخلاص. اللي بتعملوه ده بيقول كده، اللي بتعملوه ده بيخلي مفيش عيال، مفيش مواليد، والوفيات بقت بتزيد، وبقى النمو في المجتمع ده، النمو الإنساني أو النمو السكاني أقل من 2.7. عشان في حضارة تستمر لازم نسبة النمو تبقى أكتر من 2.7. في بعض البلاد الغربية وفي البلاد الأوروبية نسبة النمو 1.9. يعني في ظرف 100 سنة هيبقوا ريبليسد بشعوب تانية والشعب الأصلي مش موجود.
لانه من مناداته للفريدم المغلوطه بينتحر وهو مش واخد باله. الكتابين دول يعني حابب ان حضراتكم ممكن تقروا عنهم. How God changes your brain، و how God بيحافظ على المجتمع. الحفاظ على الأخلاقيات المسيحية الدينية يحافظ على السلوك المجتمع الراقي. تقول لي بس احنا مش شايفين كده. اقول لك ما احنا ما زلنا في اللعبة. البلاد اللي بتنادي بالحرية الزايدة دي قايمة من قريب تقول الكلام ده، ان هي مش عايزة علاقات وعايزة مثلية وعايزة غيره. اصبر عليها لما الامور دي تتقنن، وقسها بعد 100-200 سنة عشان تعرف تأثير الافكار دي هتعمل فيهم ايه، ولو استسلموا للافكار دي هيحصل ايه. انا عايز اقول لك على حاجة. لو عايز تقيس ثقافة شعب اتغيرت واثرت عليه ازاي، هتقيسها في وقتها ولا بعد 200 سنة؟ قيس بعد 200 سنة. يعني مثلا عايز تقيس تأثير المسيحية على مصر، ما تقيسوش في القرن الأول لما كان لسه ماري مرقس بيبشر. قيس في القرن الثالث بعد 200 سنة كده، لما الأفكار المسيحية استوت وسط المجتمع. ساعتها بقى في رهبنة بتفيد الدنيا كلها، بتعمل ملاجئ ومستشفيات وعلوم. الناس المسيحيين ازاي بقوا التعاملات راقية والمجتمع بيرتقي. تقيس تأثير المسيحية بعد 200 سنة. دلوقتي الإلحاد ما تقيسهوش، قيسه بعد 200 سنة. احنا لسه في اللعبة. ما تقيس على نتائج الجيم وانت لسه جوه الجيم. لكن الكتب اللي بقولها لحضراتكم دي بتنبئ بنتيجة الجيم هتبقى ايه. نتيجة الجيم هتبقى سويسايد. يبقى الارجمنت رقم 3 مورال ارجمنت، ان الاخلاقيات برهان لوجود الله. انا متصمم عشان ابقى اخلاقي. حياتي لو غير اخلاقيه انا بنتحر، انا بعمل عكس ما المكنه عايزه تعيش. عارفين لما يبقى عندك جهاز ومعاه المرشد بتاعه المانيوال تمشي عليه الجهاز يشتغل صح، تمشي غلط الجهاز يبوظ. الانسان والمجتمع يبوظ لو ما مشيش بحسب دستور المسيح. يبقى البرهان الثالث اسمه برهان المورالز او المورال ارجمنت. ديستوفسكي الكاتب الشهير الروسي يلخصها في كلمة واحدة في وسط رواياته، يقول أظن في الإخوة كارامازوف، لما يقول إن لم يكن هناك إله فكل شيء مباح. إذا ما فيش ربنا يبقى اللي احنا فيه ده أي حد يعمل اللي هو عايزه. أظن مرة فولتير كتب في إحدى الكتب بتاعته في الروايات 2 ملحدين قاعدين بيتكلموا، فواحد بيقول للتاني على فكرة أنا لا أؤمن بوجود الله، وأؤمن إن الإنسان جه نتيجة كذا وتفاعلات كذا. فشوفوا اللي قدامه راح قال له إيه؟ قال له طب وطي صوتك، لأن الخادم بتاعنا لو اقتنع باللي أنت بتقوله ده ممكن يموتني أنا وأنت. هو عايز يقول إيه؟ عايز يقول إن الخادم بتاعي ده عنده ضابط اسمه ربنا، لو أنت شلتهوله هيمسك سكينة ويموتنا وياكل أكلنا. ده ببساطة بالفكر البسيط يعني فولتير عايز يوصل المعنى ده. يبقى احنا قلنا على الأقل 3 arguments. طبعا arguments كتيرة، ولو حضراتكم كتبتم على اليوتيوب 10 arguments for proof of existence of God هيطلع لك أفلام حلوة وحاجات حلوة جدا على الموضوع ده. بس أنا اكتفيت بالحاجات القليلة دي. يمكن في الوقت القليل اللي فاضل أجاوب على سؤالين مشهورين في المجال ده. السؤال الأول بيقول، بس عايز أقول لك على حاجة. هو السؤال بيقول كده، يقول لي أنا عايز أقول لك على حاجة يا أبونا. أنا ملاحظ إن الحروب معظمها أسبابها دينية، يبقى الدين مش بيقدم المجتمع ولا حاجة، ده بيعمل حروب. أقول له أنت غلطان. عندك حق إن فعلا في بعض الحروب قامت نتيجة صراعات دينية وما زالت، ولكن مش ده السبب. هو السبب هو تطرف الإنسان وتعصبه. مش عيب في الدين، عيب في تعصب الإنسان. هتقول لي بتتهرب، أقول لك لا، أثبت لك. إيه رأيك في الصور اللي قدامك دي؟ هتلر لا ديني، موسوليني لا ديني بتاع الفاشية، والتاني بتاع النازية. وده مين؟ ده كارل ماركس بتاع الشيوعية. كارل ماركس طبعا شيوعي، والكتاب بتاعه
كتاب رأس المال المشهور بتاعه الإهداء بتاعه لداروين. طبعا كلهم أفكار إلحادية. إيه رأيك في الناس دي؟ الناس دي سبب لقتل أكتر من 100 مليون واحد. الشيوعية موتت مسيحيين قد إيه في روسيا؟ هتلر وموسوليني الحرب العالمية موتت كام واحد؟ وبسبب هؤلاء الأشخاص اللي تحت الفكر الإلحادي ونشر الفكر الآري أو الإلحادي في بعض الأحوال. كام واحد مات نتيجة كده؟ دي مش حروب دينية، دي حروب إلحادية. هتلر على فكرة كان مقتنع جدا بأفكار واحد اسمه شوبنهاور، وشوبنهاور تقدروا تقولوا كده ده الفكرة الفلسفية اللي من وراء التطور بتاع داروين. هتلر كان مؤمن بيها جدا، وعشان كده كان عايز يعمل الحروب. ليه؟ عنده فكر انه بيقول طالما الانسان بيتطور، هتلر كان مؤمن بكده، وهتقروا كده في كتاب كفاحي بتاعه، بما ان الانسان بيتطور انا احسن حاجة اعملها اني اخد الانسان احسن سلالة موجودة دلوقتي واموت الناس السلالات الوحشة، يعني الناس السود واليهود والمعوقين نخلص منهم، ويفضل الجنس الآري بس، ناس شكلها حلو ودماغهم حلوة ودول أكتر ناس تطورت، وخليهم هم دول بقى يقعدوا يتجوزوا من بعض ويجيبوا سلالات جديدة. يقوم يطلع إنسان جديد يسميه سوبرمان. سوبرمان ده بقى حاجة إيه؟ ممكن تكون عبقرية بقى، وممكن بقى يطير، ممكن يبقى عنده قوات خارقة، لأني عايز أكمل التطور. هو عايز يكمل، فعنده منطق. هو ليه الحروب بتقول لك يا هتلر انت بتحارب ليه؟ يقول لك انا بخدم البشريه، انا بخدم البشريه، انا عايز البشريه تتخلص من الناس المعوقين والناس اللي مش كويسين دول، واحتفظ بالجنس الآري بس. فيطلع بقى هتدعوا لي بعد 2000 سنه، هتدعوا لي لان الانسان هيتطور. يبقى تحت بند الالحاد قامت حروب موتت ناس. اذا العيب مش في التدين، الحقيقه العيب في واحد متعصب لفكره وبناء عليها كره ناس. السؤال التاني بيقول بس العالم المتحضر مليان ملحدين، والعالم المتحضر دايما بيفكر صح. معقولة بقى بيفكر صح في كل حاجة، وجه بقى عند حكاية ربنا دي بيفكر فيها غلط، وانتوا يا شرقيين بقى الناس القدام قوي دول هم بيفكروا صح؟ اقول لك ايه رأيك لو انت كنت عايش من 2000 سنة؟ ساعتها لو كنت عايش من 2000 سنة كان زمانك عايش في حضارة اسمها الحضارة الرومانية. الحضارة الرومانية دي كانت هي الحضارة السائدة دلوقتي، هي العالم الغربي دلوقتي، وهي أعظم إمبراطورية. إيه رأيك لو تحت بند إن هي طالما أعظم إمبراطورية يبقى أكيد بتفكر صح، يبقى المفروض نعبد الآلهة بتاعتها اللي هي مين بقى؟ أرطميس وزيفس وهيرمس وأفروديت. تفتكر هي دي الآلهة الحقيقية؟ هل روما عشان كانت متقدمة فهي عندها الحق بالنسبة للاهوتيات؟ أبداً. طبعا اكيد التماثيل دي ما كانتش ربنا يعني. يبقى مش، وساعتها ساعة الرومان دول كان في مسيحيين، فتخيلوا بقى المسيحيين اللي في الشرق يقولوا معقول احنا الناس الغلابة اللي عايشين في قرية الناصرة في فلسطين احنا اللي صح وروما غلطانة؟ روما غلطانة. روما هايلة جدا في الفلسفة، عظيمة جدا في الحضارة، بس الحقيقة في قرية الناصرة عند المسيح في فلسطين. يبقى مش معنى ان في دولة متحضرة معناها انها هتقول لي الحق الروحي. ده السؤال رقم 2. اختم بالسؤال رقم 3. بس يا ابونا العلماء والناس اللي بتفكر معظمهم ملحدين. كلامك مش مظبوط يا حبيبي. اولا كلامك لو طلع ان العلماء ملحدين انا مش هتضايق يعني، ولا هتهز روحيا، ولكن اصلا المعلومة مش صح. ايه رأيك في ان اللي خد جايزة نوبل من سنة 2000 ل 2010، على حسب ما انا قريت كانت الاحصائية معمولة لغاية 2010، من 2000 ل 2010 75% منهم مسيحيين. مش لسه هنقول بقى متدينين بس غير مسيحيين، غير مسلمين يهود غيره، لكن مسيحيين بس يمثلوا 75%. يبقى مش لازم هو عشان عالم يبقى ملحد، في علماء ومسيحيين. ولو تحب تقرأ في سايت اسمه descentfromdarwin.com، عاملاه قناة ديسكفري. السايت ده فيه أكتر من 1000 عالم أقلهم معاه MD أو PhD أو علماء واخدين نوبل وبيكتبوا كتابات بيبرز متجمعة. دول 1000 عالم على الأقل، أنا قعدت أعد لغاية ما طلعوا 1000، ما عدتش بعد كده بقى. مجمعين العلماء اللي بيأيدوا
إن العلم لا ينفي وجود الله، بل بالعكس هو برهان على وجود الله وعظمة الله. الصور اللي قدامكم دول، أنا مرة جالي فيديو كده جايب لي صورة أينشتاين، يقول لي أينشتاين ملحد ايثيست، أديسون ملحد، مندل ملحد، نيوتن ملحد، ماكس بلانك ملحد، وبعد كده علامة استفهام بقى، وأنت فين بقى؟ لو أنت معقولة لسه بتؤمن بربنا؟ عشان أتهز يعني. الحقيقة أينشتاين عاش ومات يهودي، كانوا هيخلوه رئيس إسرائيل يهودي. أديسون عاش ومات مسيحي. نيوتن عاش ومات لاهوتي مش بس مسيحي، في كتب تفاسير الكتاب المقدس كاتبها نيوتن. ماكس بلانك عاش ومات. مندل راهب مسيحي. ماري كوري، ايا كان، علماء كتير عاشوا وماتوا مسيحيين او متدينين. ما تقوليش ان العلم بالضروره يؤدي الى الالحاد. ما احنا بقالنا 3 حلقات 15 دقيقه كل واحده منهم مفيش علم بيقول اللي بيتقال دلوقتي ده. اذا يا احبائي، مش معنى ان في ناس بتقول ان العلم بيقول ان ربنا مش موجود معنى كده ان الجمله دي صادقه. القصه تحتاج لبعض التفكير. اشكركم ونكتفي بكده. لإلهنا المجد الدائم إلى الأبد آمين.